صار حرب صرنا نسترجي نطلع ولا نفوت. هسه ونفكر إذا راح نطلع هسه راح يجينا رصاصة، ما نشوف غير واحد وقع وطلع منه الدم. شو صار؟ إجت رصاصة. هيك أنا بكره الدم وبكره اللون الأحمر. يا حيف العمر مضى وراحت ليالينا، وصار علينا حلم شوفة أهالينا، العين تبكي والشوق رامينا، وفراقك يا درع جمر بكل لحظة يكوينا. 18/1/2013 قعدنا بالمخيم 8 أشهر. تعبنا كثير وإحنا جايين على المخيم، في جبال، ندعس على الحجار، نوقع، عانينا هون كثير يعني وإحنا جايين كمان. يعني إحنا هون مرتاحين، نقول والله يلا ارتحنا، نايمين مش على صوت قواس ولا إشي. أما إخوتنا اللي هناك بسوريا عم بيناموا على صوت القواس، عم بيموتوا من الجوع. في ناس أكلت بساس عشان تاكل، ماتت من الجوع. بشار ببعث إيران لعنا وبصيروا يقوسوا بالمدنيين عادي، يعني ما كان فينا إشي. فجأة نكون ماشيين بالطريق، فجأة نشوف واحد مات. إيه شو هذا؟ والله إجت رصاصة. من مين؟ من القناص. ومرة إجت هليكوبتر كثير قريبة، قامت طلعت هيك، شفنا الصاروخ شلون طلع وإجا بيت جيراننا. إشي مرعب لدرجة بسوريا. ما بعرف لحالهم قاموا علينا ليش. كنا قاعدين مرتاحين بالبيت، ما عرفنا إنه هذا هيك صار وهذا هيك صار فيه. طيب ليش؟ والله هيك هيك هيك. طيب ليش هم عملوا هيك؟ ما حدا جاوبنا هذا السؤال. حتى أقول لك شغلة، بسوريا زمان قبل الحرب كنت أحلم، أتمنى أشوف فرد حقيقي أو بارودة. صرنا نشوف دبابات تفرج علينا هيك، كل شي نظامي. مبسوطة إنه صرت تشوفي دبابات؟ كنت أحب أشوفهم، بس مش هيك يصير فينا، أشوفهم هيك عادي يعني. هسه بس هسه قلت ما عادش بدي أصير أشوفهم يوم، لو ما قلت بدي أشوفهم كان ما صار فينا هيك. والله خايفة إنه يكون اللي صار انسحاب الجديد أثر على كلام. بدي أعمل مقال افتتاحي بكرة عن حالة الأمن. شلوني معك؟ لسه بنفع؟ أصلي وقبضاي. اسمي أمل ياسر قلوش، عمري 10، ومن سوريا من الحراك، وبقطاع واحد في مخيم الزعتري. هذا أنت؟ يعني كنا معروف، يعني كان ناقصنا واحد ميوله حمراء. ليش عملنا ثورة؟ كان أطفال صغار يلعبوا مثل حمزة الخطيب شلعوا له أظافره، ويوم طلع على التلفزيون كان كل جسمه مبخش. أبوي صارت معاه هاي الشغلة كمان، راح السجن وقام يوم رجع قالوا لي، قال لنا يعني كانوا يحطوا فينا بريز هذا الكهرباء ويكهربونا، كانوا يدخنوا وبس يخلصوا السيجارة ما يطفوها بالأرض، لا بوجوههم هيك يقولوا فيها هيك. يوم رجع أبوي هيك علامات سكار على كل وجهه. حتى إحنا إحنا مرة مرقت علينا ليلة رحنا ماننجن، أني وأمي وأبوي وأخوتي كلياتنا. قاعد أساس شو قالوا لنا الجيش الحر؟ والله ما في إشي. يوم قعدنا بالبيت صار الساعة 1:12 هيك بلش القصف، بلش طاطي طاطا بطل يهدى، وكلنا منحشين بالزاوية، واحد بالخزانة من جوا قافل حاله الباب، واحد تحت التلفزيون، واحد متخبي. أنا كنت أتخبى بحضن أمي، على أخوي وإسراء تخبوا بالخزانة، وعلى محمد أخوي حطوه تحت التلفزيون، وأبوي نايم. أبوي ما حس غير آخر إشي. هسع بابا اشتغل بالنظافة، بس مش عطول، يعني كل شهر أسبوعين شغله مرة أسبوع. أما بسوريا كان يشتغل فلاح عادي، يزرع ويسقي ويحرث وبس. بشار نزل من كرامتنا، صح؟ طيب احنا الشعب ما إله بداء رأي؟ ما إلوش؟ لا إله، لازم يفرض حقه، لازم يحكي، ولازم يقول، لازم يقول يعني أنا بدي هيك وهو وأنا بدي هيك وأنا ما بديش هيك. طيب هو ما كانش يسألنا أي إشي. يا طير يا خافقة جنحام السفر لا توني، جانك مثلي غريب أوطان، الله يعينك ويعاوني، وما أنا بدربك على حوران، ما هو القلب من صغر سني، وسمعت الولف علي زعلان، وإيش السبب بس طمني، والله شهر واني فرحان بأخباركم يوما توصلني، واسولف معهن يقول إنسان من شافني يقول من جني، يبعث هدية عقد ما رجال لما الحنونة تسامحني، لو تنبرى من الشجر الأغصان تصبح حطب ما لها وزني. هناك بسوريا تراب أحمر، نزرع شجر، يطلع شجر الزيتون يزين هالحاكورة، يزين أرض ديار، بجنن شجر الزيتون. نزرع ورد جوري، هون ما في لا ورد جوري ولاش. قاعدة بالبيت بدها تعرفني، بدها تعلمني شو بدها ظن. أنا قعدت بدي أجلي، والله الجليات غير علمني، 1 زائد 1 2، والله 3 زائد 2 5، هيك صح؟ بدين يعلمني؟ لا، مش راح استفاد من إشي، بالعكس راح يذوبني ايدي من البرد وما أفهمش إشي، مش طالع بيدي إشي. بنحاول نقول لهم إنه يعني يسوون الأرضية، يسوون، يساعدونا، يعني إحنا بدنا نتعلم مثل ما أنتوا تعلمتوا، صار دورنا نفهم ونتعلم ونعبي عقلنا إنه علم وفهامة، صح؟ يعني بعرف look at me، انظر إلي، و come here please، تعال إلي، what's your name، شو اسمك، هاي طراتي يعني من كل زق رقعة. يعني بنروح على البيت تقولي أبداً ما إحنا قاعدين بصف، قاعدين برا بالشوارع وبنزل علينا المطر، رجلينا كلهن ماي فشفشة وشعر مفشفش، تقولي توني طالعة من المسبح، وشباك من هون كتير في مللت. بعد صغير وحلم كبير سامحت الضر والبلاد، بعد صغير وحلم كبير تتعمر البلاد، نرجع نتلاقى سوا، نفرح ونمرح سوا، نرقص ونغني سوا، يا رب تخلي البلاد، يا رب تخلي البلاد. يا ريت عصا سحرية لو كانت بداعي، يا ريت عصا سحرية لو كانت بداعيني، تاخذهم كلهم وتخلص البلاد، تاخذهم كلهم وتخلص البلاد. صوروني صوروني صوروني. طلب قلت بدي أصير ثنتين، دكتورة شرطية. شرطية عشان أحمي الوطن، ودكتورة عشان أساعد الشعب. يعني مش أصير نفس بشار أو نفس الأمن السوري، كان إحنا كنا إيد واحدة، إن شاء الله تفرتكوا. صرنا أخوي يقتل أخوي، ابن خالتي يقتلني. لازم الجيش هم يكونوا معنا إيد واحدة، لا هم صاروا ضدنا وصاروا يحبسونا وصاروا يقتلونا. بس أني لا، لا مش حرية. مثلا أني ملك أو رئيس أجي أقتلك، ليش؟ هاي مش حرية. لا والله مش حرية، قتل شعبه وهيك عشان شو؟ عشان كرسي؟ هاي قاعد برفش برجل الكرسي، شو يعني؟ thank you.